ኢንስቲትዩት ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ መቀለ በማስተርስ መርሃ ግብሪ ሰብሰራሕ ብልሒ ኤአይ ንምጅማር ዘካየዶም መጽናዕታት ብዓለም ለኻውን ሃገራውን ምሁራን ይግምገሙ ከም ዘለዎ አፍሊጡ ምክትል አካዳሚክ ፕሬዚደንት ዩኒቨርሲቲ መቀለ ዶክተር አብደልቃድር ከድር ዓለምና ብሰብሰራሕ ብልሒ ኤአይ አብ ትምህርቲ አብ አዋህባ አገልግሎት ጥዕና ሕርሻን ካልኦት ዝተሓላለኹ ስራሕቲ ብሰለጤና ምውጋን አብ ዘላትሉ እዋን አብ ዓድናውን ተግባራውን ምግባር ከም ላዕለዎት ትካላት ትምህርቲ አብ ስርዓተ ትምህርቲ ተኻቲቱ ክወሃብ ይስራሕ ከም ዘሎ ይዛረቡ። The purpose of this workshop is to review and reach the MSc program in artificial intelligence. علامة زي عودة مصنعتات بمجمجم مرها جبري سبب سرح بالحي AI كجمر على ملخاوي روحات بمملا طلبها هجراو ابيت نمرقات على سرعة تمرتنام على سجل ديجيتال إثيوبيان فلتات مسألة زجبرة كتبام أمر رجات الجامعة مزفتسو زيجاتات نمفرايم مكتل دين إنستيتيوت تكنولوجي يونيفرسيتي مقالة إنجنير سلمان تكل هيمانوت أفتي يونيفرسيتي مرها جبر ماستر سبب سرح بالحي AI نمجمر بمينستر تمرتي أفلت أرخيبو أبغل التشحن تسعة عامة مرة نمجمار مدلوات يوجون كم زلوا يجلسون. سمينارات كونفرنس ون بعالم لخ درجة نكايد لنا مقالة يونيفرسيتي لعب كمية يوم صلوا عزوم emerging زبحالو ساينس إن تكنولوجي نقدر ميتنا نوصل لنا مقالة يونيفرسيتي عاوزي دحرزي آتيو دحريت كاري مالتي مخنياتو AI بزح نجر خير وي متفق ويكعمو صحابير كام خادينا مقالة يونيفرسيتي زي يسرح له بمانجمنت كل على جميرو كسع عاوز زلنا عاونا نسرح لنا صبوق كومنتات يوم زبوها باللو بيونيفرسيتم بمقالين بتمرت مينسترم حليفو عم مسكرم ماسترز بروجرام بارتفيشال انتليجنس نجمر لنا مالتي اب انستيتيوت تكنولوجي يونيفرسيتي مقاله تمرامارن حلاف مصنعت سبسرح بالحن دكتور اسفا تسفاي اب يونيفرسيتي مقاله سرعه تمرتي سبسرح بالحن مجمار استخايدو شوعت مصنعتات زاغيد اتوم سلسته وصيتاو مخانم بمهران كم استغمغمن اتوم خالطون اب كيد كم زركوبن حبيرم عالم لخ ساينتست افتو بوتا طلق لبل صنعات الجورو مهرات دكاتره نا ديسينجش بروفيسورز ونلو ስለዚህ መውዛሕቶም ዘቅረብዎ ካብ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ለው ካብ ህንድ ለው ካብ ጀርመን ወነለው ጅግራት ክልና ለው ክፈትሕ ብልኽእል መልክዑ ለተቃነየ ካሪከለም ወይ ኻና ትምህርቲ ስርዓት ፕሮግራም ሙኻኑ እዮም ኢቫሉዌት ልገብሩና ለው ማቲው ተሳተፍቲ እተገምጋም ዓውደ መጽናዕቲ ቢንያም አማንን ርግበ ሃይላይን ዩኒቨርሲቲ መቀለ ዓለም በጽሓቶ ዘላ ዕብየት ቴክኖሎጂን ምትእታው ዝወሰዶ ተበግሶ ዝናኣድ ምዃኑ ገሊጾም ንሕና ኣብቲ ሕጂ ደለናዮ ኩነታት ከም ተጋሩ ወይ ከዓ ኣብ ትግራይ ደለናዮ ሃዋሁ ካብ ናይ ቴክኖሎጂ ንእሽተይ ወፂ ኢልና ስለ ዘለና እቶም ከም ዓለም ትጥቀመሉ ዘላ ቴክኖሎጂ ኣብ ዓድና መጽኻ ንምጥቃምን ዮ ሓደ ጅማሮ እዩ እዚ ናይ AI ኢንስቲትዩሽን ማስተርስ ተባሂሉ ኣብ ደገ ዝወሃብ ነበረ ኣብ ውሽጢ ትግራይ ዝወሃብ ደሎ ሕጂ نخوهب جمارو زغبر زلو اوف كورس نحنا نصبيهم نغرات لنا بز تمهار حيلي سب زلو فلطتا وشت عدو انفست نخغبر اندحر كوينو بزح نغري زلو كافتم نغرات سوم لا سلام بتعمي زدلي سلام دحر عدخا تمار يدخلو وي زلك فلطت كع انفست تكبر يتقلني هاب عدخا بماسترز بروجرام يجمر لامايتي لما انت دما اكسترنال ايفاليترات بتي زهو كومنتات نمسمعنا مصينا تزلو نايت محاور سبنا صقم سولم نمغار ويك على مفتاح AI بيزيكيو ناخذ نبر ممارط زي كونس كم كان دخت قبل زلك ايو